فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الصالحين وهو في الآخرة من الخاسرين كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. بس سوال नंबर 2 المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. بسم الله الرحمن الرحيم المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمعروف يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا.
सवाल नंबर 3, वअन्ज़िरहुम यौमल आज़िफ़ति इज़िल क़ुलूबु लदल हनाजिरि काज़िमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वअन्ज़िरहुम यौमल आज़िफ़ति इज़िल क़ुलूबु लदल हनाजिरि काज़िमीन मा लिज़्ज़ालिमीन मिन हमीम वला शफ़ी'इन युताअ यअलमु खाइनतल अ'युन वमा तुख़फ़ी अस्सुदूर वल्लाहु यक़दी बिल हक़्क़ वल्लज़ीन यदऊन मिन दूनिही ला यक़दून बिशै'इन इन्नल्लाह हुवस्समीउल बसीर। अवलम यसीरू फिल अर्दि फयंज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल्लज़ीन कानू मिन क़ब्लिहिम कानू हुम अशद्द मिनहुम क़ुव्वतन व आसारन फिल अर्दि फ़अख़ज़हुमुल्लाहु बिज़ुनूबिहिम वमा कान लहुम मिनल्लाहि मिन वाक़। ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله बस। صدق الله العظيم। लाम का मखरज बताइए। जबान का किनारा एक जाहिक से लेकर दूसरे जाहिक तक और ऊपर के दांतों के मसूड़े। रुसुलुहुम बिल बय्यिनात, मीम साकिन का कौन सा कायदा होगा? इख्फाए शफवी होगा। जाइए किताब